السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الترموديناميك على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا لو شالور بالنسبة لا ترانسفورماسيون اللي غادي يكونوا عندنا، وغادي نشوفوا لا كونفيسيون كالوريمتريك اكسيتيرا. غادي نشوفوا بور ان غاز بارفي كيفاش كنخدموا بهاد لي كونفيسيون كالوريمتريك. الو نبداو أول حاجة لو كوفيسيون كالوريمتريك. عندنا ستة، شكون هما؟ ال اش لامدا نو سي في سي بي. حيت كنهضروا على ال وهي لو كوفيسيون دو شالور دو ديلاتاسيون ايزوتيرم. مزيان. حيت كنهضروا على اش وهي لو كوفيسيون دو شالور دو كومبريسيون ايزوتيرم. مزيان. حيت كنهضروا على لامدا فهي لو كوفيسيون دو شالور دو ديلاتاسيون ايزوبار. حيت كنهضروا على نو فإنها لو كوفيسيون دو شالور دو كومبريسيون ايزوبار ايزوكور عفوا. صافي مزيان. اول حاجه نشوفوا لو اكس بريم دو لا كونتيتي دو شالور ديالنا بالنسبه للترانسفورماسيون ريفيرسيبل. صافي كيتكتبوا على واحد الشكل ثلاثه الكتابات. بالنسبه للترانسفورماسيون ريفيرسيبل كيكون عندنا لا كونتيتي دو شالور كتكتب على لا فورم بالنسبه للكوبل تي في، فانها كتكتب على شكل دي رون كيو كتساوي لنا سي في دي تي بلس ال في دي في. دونك كتساوي لنا في الحاله ديال لو كوبل تي بي فانها كتساوي لنا دي رون كيو كتساوي لنا سي بي في دي تي اش في دي بي. بينما في الحاله ديال لو كوبل بي في فانها كتساوي لنا دي رون كيو كتساوي لنا لامدا دي بي بلس ني دي في. دونك هاد ثلاثه الغولاسيون خاصهم يكونوا محفوظين مضبوطين. صافي مزيان. الوغ دابا نحاولوا نشوفوا كيفاش نحسبوا لو شالور ديالنا بالنسبه للترانسفورماسيون اللي ممكن انه يتحط ترانسفورماسيون ايزوبار ايزوكور ايزوتيرم ادياباتيك اكسيتيرا. صافي غنبداو باول حاجه لا ترانسفورماسيون ايزوبار، حيت كنهضروا على ترانسفورماسيون ايزوبار بالنسبه للترانسفورماسيون ريفيرسيبل. علاش كنهضروا؟ دونك فانها كتكون عندنا ايزوبار يعني بي كونستونت. بي كونستونت حيت كتكون بي كونستونت هذا اش كيعني ان دي دو بي بما ان بي كونستونت الاشتياق ديالو شحال عندنا زيرو. سي تري بيان. دونك هنايا نحاولوا اننا نختاروا لا ريلاسيون دو. اشنو كتقول لنا؟ كتقول دي رون كيو كتساوي لنا سي بي في دي تي بلس اش دي دو بي. سي تري بيان. دونك حنايا عندنا بي كونستونت، دونك دي دو بي كيساوي لنا صفر، دونك هذا اللي يمشي لنا زيرو في لوكا ديال اشنو؟ ايزوبار. مزيان. يعني ان دي رون كيو اشنو كيساوي لنا سي بي في دي تي. سي تري بيان. هي لا ريلاسيون الاولى اللي بغينا. حنا اش بغينا؟ ما بغيناش دي رون كيو، بغينا اش؟ بغينا كيو لو شالو. شنو نديرو لانتيغرال باش نطيرو على هاد دي رون. دونك نديرو لانتيغرال هنا والانتيغرال هنايا. سي بي في دي تي شكون لي فاريابل تي؟ يعني لي بون هنايا غادي يكون تي فينال حتى تي انيسيال لي بون ديال الانتيغرال ديالنا. مزيان. الوغ سي بي واش نقدروا نخرجوها؟ وي، لان سي بي وهو واحد العدد نومبر دونك كيكون في جداول اكسيتيرا بالنسبه للنوعيه ديال السيستيم اكسيتيرا. هادشي راه شرحنا على كاباسيتي. مزيان. كنخرجوها هنايا. دونك شحال تعطينا؟ سي بي الانتيغرال ديال تي فينال على تي انيسيال ديال دي دو تي. مزيان. الوغ شكون عندنا هنا فوا اش؟ فوا واحد. بحال قلتي بغينا نلقاو الانتيغرال ديال واحد. الانتيغرال ديال واحد هو تي بريميتيف ديال واحد هو تي، لان تي هو لو فاريابل. دونك هنا تي فينال وهنا تي انيسيال. دونك هادي اش كتساوي؟ تي فينال ناقص تي انيسيال. كنعوضوا الايماج اكسيتيرا داكشي قرينا في الانتيغرال في السنوات الفايته. دونك هنايا اون ديريكتومون فان كي شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا سي بي في تي فينال ناقص تي انيسيال. شكون هي تي فينال ناقص تي فينال؟ هي ديلتا تي. دونك سي بي كتساوي لنا لو فارياسيون دو تي. مزيان. التغيرات ديال تي دلتا تي. مزيان. داكشي اللي عندنا هنايا ان كيو كتساوي لنا سي بي في دي دو بي في الحاله ديال ايزوبار. كاين اللي كيرمز لها بحال هكا كيو بي، يعني راه كنهضروا على بي كونستانت. صافي سي تري بيان. تلقى في لي كور ديالكم اكسيتيرا كتلقى كيو بي. مزيان. الوغ هذا فيما يخص الترانسفورماسيون الاول. الوغ دابا نهضروا على لا ترانسفورماسيون ايزوكور، لا ميم تكنيك. الوغ لا ترانسفورماسيون ايزوكور اش كيعني؟ كيعني ان الفوليوم ديالنا مالو كونستانت ثابت. مزيان. حيت كيكون الفوليوم ديالنا ثابت هذا كيعني ان دي دو في مالو ايكال زيرو. دونك اش من غولاسيون اختاروا؟ بروبيير غولاسيون. الوغ غتعطينا
دي رون كيو كتساوي لنا سي في في دي تي بلس ال في دي في. دونك هذا يمشي لنا لزيرو. دونك كتبقى لنا دي رون كيو كتساوي لنا سي في في دي تي. دونك حنا بغينا كيو غنديرو لانتيغرال، يعني لانتيغرال ديال سي في في دي تي. لي بون ديالنا تي فينال تي انيسيال. دونك سي في يقدر يخرج مكاينش المشكل. دونك تي فينال تي انيسيال ديال دي دو تي. الانتيغرال ديال هذا اون ديريكتومون فإن كيو كتساوي لنا سي في فوا تي فينال ناقص تي انيسيال. اشنو كتساوي لنا؟ سي في كتساوي لنا دلتا تي. سي تري بيان. مزيان. كاين اللي كيرمز لهادي ب كيو في، يعني انه في الحاله ديال ترانسفورماسيون ايزوكور. سي بيان. دابا نشوفوا لا ترانسفورماسيون ايزوتيرم. بالنسبه لا ترانسفورماسيون ايزوتيرم دونك هاد الحاله هادي نخليوها من بعد حتى نشرحوا بالنسبه لكاس بارفي ان ال هي بي، ان ال كتساوي لنا بي، وغادي نرجعوا لها ان شاء الله. دونك هادي خليها ونرجعوا لها، نديروا لها علامه باش ما نساوهاش ونرجعوا لها. بالنسبه لا ترانسفورماسيون ادياباتيك كنعرفوا ان دي رون كيو مالها ايكال زيرو، يعني لا شالور ديالنا كتكون كتساوي لنا زيرو. صافي. دونك نورمالمون شي حاجه بسيطه بالنسبه للادياباتيك. ترانسفورماسيون ادياباتيك ما عندهاش مشكل. الوغ نكملوا دابا نشوفوا لا غولاسيون اونتر لو كونفيسيون ديالنا، لو كونفيسيون كالوريميتريك اللي عندنا ال اش لامدا ني سي في سي بي اكسيتيرا. مزيان. الوغ ال باش نستنتجو ال، دونك هنايا كاين واحد دو ميثود باش نستنتجو هذا. اول ميثود باستخدام لو انرجي انترن، وحنا مازال ما قرينا انرجي انترن. صافي مازال ما وصلنا حيت نشرحوا الانرجي انترن غنرجعوا غادي نديمونطريو على هذه بالطريقه ديالنا. صافي. كاينه طريقه اخرى وهي بسيطه باستخدام لي ترانسفورماسيون اللي عندنا. كنفترضوا انه ترانسفورماسيون ايزوبار ايزوكور ايزوتيرم اكسيتيرا، وكنستنتجوا النتائج ديال لي كونفيسيون ديالنا. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هذه. صافي. غنخدموا حنايا ديك ميثود 2 لان ميثود 1 بالنسبه للانرجي انترن مازال ما قريناها. دونك من الاحسن اننا ما نحرقوش المراحل ونخدموها بالميثود 2 من بعد نشرحوا لو انرجي انترن نشرحوها بالميثود ديال الانرجي انترن. مزيان. الوغ باش نستنتج ان لا غولاسيون الاولى شو معايا غنحتاج غولاسيون 1 غولاسيون 2 بوغ اش بوغ لا ترانسفورماسيون ايزوبار. الوغ بالنسبه للترانسفورماسيون ايزوبار تبع معايا لا ترانسفورماسيون ايزوبار يعني بي كونستانت. اشنو كيكون عندنا دي دو بي ايكال زيرو. كنفترضوا انه كاين عندنا واحد ترانسفورماسيون ايزوبار. دونك كنخدموا لا غولاسيون الاولى. واش لا غولاسيون الاولى غادي تغير فيها شي حاجه؟ ما غاديش تغير فيها حتى حاجه، يعني دي رون كيو غتساوي لنا سي بي في دي دو تي زائد ال في دي دو في، يعني ما يتغير والو. ولكن لا غولاسيون الثانيه يتغير، تولي دو رون كيو اشنو كتساوي لنا سي بي في دي تي بلس اش في دي بي. دي بي كيساوي صفر، يعني هذه كامله صفر، يعني مشات. مزيان. دونك كنعرفوا هذه كتساوي لنا هذه. دونك هاد دو غولاسيون شنو كيعطيونا ان سي في دي تي زائد ال في دي في كتساوي لنا سي بي في دي تي. سي تري بيان. صحاب دي تي نجيبوهم من لهنايا. دونك كتعطينا ال في دي في كتساوي لنا سي بي في دي تي ناقص سي في دي تي. دونك عندنا عامل مشترك هنايا هو دي تي. مزيان. دونك كتعطينا سي في ناقص سي بي ناقص سي في على دي دو تي. مزيان. دونك حنا بغينا ال. دونك ال كتساوي لنا سي بي موان سي في على دي دو تي على دي دو في افيك بي مالو كونستانس. دونك هادي نقدروا نكتبوها جمله كامله، نقدروها على شكل ال كتساوي لنا سي بي ناقص سي في، ونديرو هنا ديرون تي على ديرون تي. ياك هادي ديرون هادي في، ركز معايا لان هنا في نزلنا هنايا على ديرون في ا بي كونستانس. سي تري بيان. دونك حنا استنتجنا لا كونفيسيون الاول ال يعني كيساوي لنا سي بي ناقص سي في على لا ديريفي بارتي دو تي بارابور ا في حيث بي كونستانت. سي تري بيان. الوغ نفس لا ميثود بالنسبه للنوي اكسيتيرا. الوغ نمحيو هادشي ونكملو. الوغ بالنسبه للنوي دونك شوف معايا.
اشنو انا اعتبره ان في كونستانت، ولا لا نخليو انه في الاول نخليو ان بي كونستانت. دونك نخليو ان بي كونستانت ياك، يعني ان دي دو بي من ا ايكال زيرو. مزيان. الوغ تبع معايا. دونك غنخدم دابا لا غولاسيون الاولى ياك، غنخدم دونك غولاسيون الاولى، لا ما تخرجش، غولاسيون الجوجه مع الثالثه. مزيان. غولاسيون الجوجه تعطينا، غتعطينا دي رونكو اشنو كتساوينا؟ كتساوينا سي بي في دي تي زائد اش دي بي. مزيان. لا غولاسيون الجوجه شنو عندنا؟ لاندا دي بي زائد نو دي في، لان حنا بغينا نجبدو نو، يعني هادي غنخدمو وي، يعني هادي تمشي لنا للزيرو وهادي تمشي لنا للزيرو. سي تري بيان. شنو غادي يبقى لنا؟ يبقى لنا هذا كيساوي لنا هادي حسب هاد دو غولاسيون هادي. شنو غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا ان سي بي دي تي فإنها كتساوي لنا نو دي في. مزيان. دونك حنا بغينا نو. دونك نو اشنو كتساوي لنا؟ هادي مقسومه على هادي، يعني سي بي في دي تي على دي في افيك بي كونستانت. مزيان. دونك هادي نقدروا نكتبوها على شكل كتابه ديال دي رون، يعني لا dérivé partielle de t par rapport à t avec p constante. Donc c'est très bien. حنا استنتجناها باستخدام ان p constante. مزيان. دونك هادي ديما هبطنا هاد دي دو في هنا. دونك دي دو في ديما كننسى كنعاود نروبلاسيها بالتي. دونك راه دي دو في، لان هادي هبطناها لهنا، يعني دي دو تي على دي دو في. مزيان. الوغ نمحيو نكملو. دابا نشوفو ترانسفورماسيون اخر وهو ايزوكور، حيت كيكون عندنا في كونستانت. يعني في لا ترانسفورماسيون ايزوكور اشنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا في كونستانت، يعني اش؟ يعني ان دي دو في ايكال زيرو. يعني كنفترضو ان عندنا ترانسفورماسيون ايزوكور باش نعرفو نلقاو لا غولاسيون ديالنا ديال اش، ان اش كتساوي دونك راها اش وي اش كتساوي سي في ناقص سي بي لا ديريفي بارتي دو تي بارابور ا بي. مزيان. في كاينه اش اول حاجه عندنا هنايا في لا غولاسيون 2 صافي. دونك غنخدموا لا غولاسيون 1 اي 2. مزيان. غولاسيون 1 اشنو غتولي عندنا؟ غتكون عندنا كتبوها بعدا دي رونكو كتساوي لنا سي في في دي دو تي زائد ال دي دو في. دونك عندنا دي دو في كاع زيرو، دونك هادي تمشي لنا لزيرو، دونك تحيد صافي. مزيان. في لا ترانسفورماسيون ديالنا وعندنا ان دي رونكو في لا غولاسيون الجوجويه اللي فيها اش اللي بغيناها كتساوي لنا سي بي في دي تي ياك زائد اش دي بي. مزيان. الوغ هادي كتساوي هادي، دونك يعني ان سي في دي تي اش كيساوي لنا؟ كتساوي لنا سي بي دي تي بلس اش دي بي. متفق معايا؟ دونك صحاب دي تي نجيبوهم هنايا، يعني سي في دي تي ناقص سي بي دي تي اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اش دي بي. مزيان. نعملو ب دي تي، دونك كتعطينا سي في ناقص سي بي عامل على دي تي، دونك شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اش دي بي. مزيان. دونك فينالمون اش كتساوي لنا سي في ناقص سي بي دي تي مقسومة على دي بي افيك شكون لي كونستانت؟ في كونستانت. الوغ بما ان في كونستانت نقدر نكتبو على شكل دي رونكو، يعني هادي كتساوي لنا سي في ناقص سي بي لا ديريفي بارسيال دو تي بارابور، ديما كنحط تي هنايا، دونك دي بي نزلت لهنايا عطينا دي بي. مزيان. دي رون بي افيك في كونستانت. نأكدو في دونك هنا عطاتنا في سي في ناقص سي بي دي رون تي على ديريفي بارسيال دو بي. دونك هادشي عندنا صحيح. دونك هاد الكتابة اللي خطأ، دونك نحيدوها نحط شي كولور اخر. دونك هنايا عندنا بي. عاود تأكدو نتوما. دونك في اخر فيديو نتأكد الا كان غلط انا غادي ندير لها المونتاج صافي. في كونستانت لا ديريفي بارسيال دو تي بارابور ا بي حيث في كونستانت. هادي فيما يخص اش. مزيان. الوغ نشوفو لا ديرنيير كيستيون
بالنسبه لهاد البارتي هادي وهي لاندا. كيفاش نجبدو لاندا؟ مزيان. اشنو غنخدمو في لاندا؟ نخدمو لا غولاسيون 1 ولا غولاسيون فيها لاندا فين راها هي غولاسيون 3. مزيان. اشنو عندنا في الغولاسيون 1؟ هنايا غادي نعتبرو ان في كونستانت، لان حنا حبينا في نطيرو عليه في كونستانت. مزيان، يعني ان دي دو في ايكال زيرو. سي تري بيان. دونك غنخدمو هادي غتعطينا دي رون كيو كتساوي لنا سي في في دي تي بلوس ال دي في. دونك هادي غتمشي لنا لزيرو، وغادي نخدمو لا غولاسيون 3 وهي لاندا دي بي زائد يو ني دي في. دونك دي في مشات. دونك داكشي بغينا لاندا. مزيان. دونك هادي كتساوي لنا هادي، دونك كتعطينا سي في دي تي كتساوي لنا لاندا دي بي. سي سامبلومون هادي تنزل لهنايا، يعني لاندا شحال تساوي لنا؟ تساوي لنا سي في على نو وي سي في فوا دي تي، وكانت دي بي ننزلو على تحت. وي دي بي حيث ان افيك في كونستانس. دونك كيما العاده نقدرو نكتبوها على شكل لا ديريفي بارسيل، يعني سي في كتساوي لا ديريفي بارسيل دو تي بارابور ا بي حيث اش في كونستانت. سي تري بيان. دونك هادشي اللي عندنا في هاد البارتي هادي. سي تري بيان. الوغ نمحيو ونكملو الكور ديالنا. دونك دابا بوغ ان غاز بارفي، دابا كنهضروا على ان غاز بارفي. في ان غاز بارفي عندنا واحد لا غولاسيون. في ان غاز بارفي ركز معايا، عندنا واحد الغولاسيون دو مايغ كتساوي لنا سي في ناقص سي بي كتساوي لنا ان ار تي. واش غنديمونطريوها دابا؟ لا، من بعد. علاش؟ باش نديمونطريو هاد لا غولاسيون هادي خاصنا نقراو واحد الحاجه سميتها اونطالبي. صافي، اونطالبي. دونك هاد اونطالبي هادي مازال ما قريناها اش، دونك حتى نقراوها ان شاء الله ومن بعد غادي نديمونطريو عليها. المهم تعقل عليها ان في لي غاز بارفي عندنا واحد لا غولاسيون دو مايغ كتساوي لنا سي في ناقص سي بي ناقص سي في كتساوي لنا ان ار. صافي، مزيان. بالنسبه لاش؟ بالنسبه لان غاز بارفي. مزيان. غاز مثالي يعني غاز افتراضي. هاكا. دونك في لي غاز افتراضي نلقاو ان ال كتساوي بي، في كتساوي ناقص اش كتساوي ناقص في، لاندا كتساوي سي في فوا في على ان ار، او لا ديرنيير ان نو كتساوي سي بي في بي على ان ار. مزيان. الا لاحظتي ان لي ديريفي بارسيل كاملين اون فونكسيون، لا فونكسيون ديالنا هنا هي تي. ها هي تي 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 تي. مزيان. اشنو عندنا؟ بارابور ا في و بارابور ا بي، يعني الا حسبناهم بجوج غادي نقدروا نلقاو ال وهادو باستخدام ان غاز بارفي. مزيان. الوغ بوغ كتبوها هنايا، بوغ ان غاز بارفي. الوغ بوغ ان غاز بارفي شنو عندنا؟ عندنا ان بي في ايكال ان ار تي. مزيان. حنا بغينا لا فونكسيون ديالنا هي تي، يعني نجبدو تي. تي اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ان ار، لا ماشي ان ار، كتساوي لنا بي في، لان حنا بغينا تي يعني نا مقسومه على ان ار. مزيان. الوغ الهدف ديالنا هو نحسبو لا ديريفي بارسيال ديال اش؟ ديال تي بارابور ا في حيث بي كونستانت. اشنو كتساوي لنا؟ تتبع معايا. غادي نشتقو في حيث بي كونستانت، بي ثابته، ان ار تي ثابته، دونك الشاق ديال في هو واحد، دونك غتبقى لنا بي على ان ار. هادشي راه شرحناه في الحصص الفايتين. دونك عندنا لا ديريفي بارسيال دو تي بارابور اش؟ بارابور ا في راه حسبناها، دونك دابا بارابور ا بي. وي بارابور ا بي حيث في كونستانت. ياك متفق معايا؟ مزيان. عندنا في ثابته، دونك بي هي لو فاريابل، دونك هادو كاملين فاريابل، هادو كاملين كونستانت، و بي هاديك الشاق ديال بي هي واحد، دونك غتعطينا في على ان ار. مزيان. دونك كتبوها هنا، دونك صافي سي بيان. دونك نحاولوا دابا نستنتجوا لا ريلاسيون ديالنا. نبداو ب ال. ال شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا سي بي ناقص سي في فوا اش فوا لا ديريفي بارسيل دو في بارابور ا تي. فين راه؟ نكتبوها هنايا بعدا، لا ديريفي بارسيل دو تي بارابور ا في حيث بي كونستانت. ياك متفق معايا؟ بالنسبه ان غاز بارفي
مزيان. سي في سي بي ناقص سي في شحال كيساوي لنا سي بي ناقص سي في؟ سي بي ناقص سي في شحال كيساوي؟ ها هي سي بي ناقص سي في كيساوي ان ار تي حسب غولاسيون دوماي، يعني كيساوي لنا ان ار، كيساوي لنا ان ار عفوا فوا اش فوا لا ديريفي بارتي دو تي بارابور في حسبناها بالنسبه للغاز بارفي هي بي في ان ار. متفق معايا؟ هذه هي ان ار غتمشي مع ان ار، دونك ان لا تساوي لنا بي. دونك حنايا مونطرينا لا غولاسيون الاولى. لا ميم شوز نفس الخدمه بالنسبه لاش. كيفاش غنستنتجو ان اش كتساوي لنا ناقص في؟ مزيان. اش اشنو كتساوي لنا؟ اش كتساوي لنا سي في ناقص سي بي على لا ديريفي بارتيال دو تي بارابور ا بي في كونستانس. مزيان. عندنا لا غولاسيون دو مايل اش كتقول لنا؟ كتقولك ان سي بي ناقص سي في كتساوي لنا ان ا. مزيان. حنا عندنا المقلوب ديال هادو، يعني نقدروا نضربوا الناقص هنا والناقص هنا. الا ضربنا الناقص هنا تولي ناقص زائد تولي ناقص. دونك سي في ناقص سي بي هي هادي كتساوي لنا ناقص ان ار. صافي. دونك غنروبلاسيوها هنايا بالنسبه ان غاز بارفي، فان هادي كتساوي ناقص ان ار، يعني سي في ناقص بي بي عوضناها بناقص ان ار حسب غولاسيون دو ماير. دونك هنا لا ديريفي بارتي دو تي بارابور في الراحه هي هادي، دونك كتساوي لنا فوا في على ان ار، يعني هادي مشات مع هذا شنو بقى لنا؟ ناقص في. داكشي اللي بغينا، يعني اش كتساوي لنا ناقص في، ولكن بالنسبه لاش ان غاز بارفي. مزيان. لا ميم شوز بالنسبه للاندا، نفس لا ميثود. دونك لاندا اون ديريكتومون فين راه لاندا عندنا هي هادي كتساوي لنا سي في فوا اش فوا لا ديريفي بارتي دو تي بارابور بي يعني هادي فوا في على ان ار. دونك سي سامبلومون غير عوضنا، ها هي هاديك هي هاديك. الوغ دابا نشوفو بالنسبه لنو نفس الحاجه. بالنسبه لنو، نو عندنا كتساوي لنا سي بي فوا اش فوا لا ديريفي بارتي دو تي بارابور في يعني هادي يعني بي على ان ار. سي تري بيان. هادي الشيء فيما يخص بالنسبه للغاز بارفي. مزيان. اما في الغاز اون جينيرال كنخدمو بهادو. غاز بارفي نخدمو بهادي. دابا نجي نرجعو لو بوين اللي قلنا، وهي بوغ لا ترانسفورماسيون ايزوتيرم بوغ ان غاز بارفي. هكاك دونك شنو غادي نخدمو؟ لا غولاسيون الاولى بوغ ان غاز بارفي، بوغ نكتبوها بعدا بوغ ان غاز بارفي، فإن دي رونكو شنو كيساوي لنا سي في دي تي بلوس اش ال في ان غاز بارفي. ال هي بي في دي دو في. مزيان. اشنو قلنا هنايا؟ ايزوتيرم، يعني اشنو عندنا؟ تي كونستانت ثابته، يعني ان دي دو تي كيساوي صفر، يعني هذا يمشي لنا لزيرو. دونك هنا تعطينا دي رون كيو كتساوي لنا بي في دي في. مزيان. الا بغينا كيو غنديرو لانتيغرال ديالنا بي في دي في في فينال في انيسيال. واش هاد بي يقدر يخرج؟ ما يقدرش يخرج، لان حنا خدامين فاش في ريفيرسيبل، يعني ماشي هذه هي بي فينال اللي كناخذوا، لا هذه بي ديال الغاز، والغاز كيكون متغير على حساب لي طال اللي عندنا. مزيان. شرحنا في الحصص الفايتين بالنسبه للترانسفورماسيون ريفيرسيبل. مزيان. يعني بي ما نقدروا نخرجوا. دونك شنو غادي نديروا؟ نحاولوا ان بي نكتبوه بدلاله في، لان في هو لو فاريابل باش نعرفوا نحسبوا لانتيغرال. دونك عندنا حنايا بي في ايكال ان ار تي، لان حنا خدامين فاش في غاز بارفي. دونك بي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ان ار تي على في. دونك نقدروا نروبلاسيو هنايا. صافي. يعني ان كل اللي كنقلبوا عليها كتساوي لنا لانتيغرال ديال في فينال على في انيسيال ديال ان ار تي مقسومه على في في تي دو في. مزيان. ان ار تي كونستانت تخرج لنا، يعني ان كيو كتساوي لنا لانتيغرال ديال في فينال على في انيسيال ديال نخرجوها بعدا نخرجو ان ار تي ها هي كيو دونك ديال دي دو في على في. لانتيغرال ديال واحد على في هو الين، دونك بريميتيف ديال واحد على في هو اش هو الين دو في. مزيان. عندنا لي بورن هو في فينال في انيسيال، دونك هنا غادي يكون عندنا في فينال وهنا في انيسيال. صافي. حيت نروبلاسيو تعطينا الين كتبان لكم هاد لتحت وي الين ديال في فينال ناقص الين ديال في انيسيال.
دونك هادو حسب لا غولاسيون ديال المعادله ديال الين. الا كان عندنا الناقص كيقدر نرجع قسمه، يعني كتساوي لنا الين ديال في فينال مقسوم على في انيسيال. مزيان. دونك هادي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ان ار تي الين ديال في فينال على في انيسيال. سي تري بيان داكشي اللي عندنا هنا. مزيان. الوغ دونك هادشي اللي عندنا في هاد البارتي هادي. دونك بالنسبه لي كوبل هنايا صافي سي سامبلومون غير عوضنا بالنسبه للكوبل تي في بالنسبه بوغ ان غاز بارفي، فان بلاصه ال هادي الاولى بلاصه ال عوضناها بي لان بوغ ان غاز بارفي. بالنسبه للجوجه دي رونكي كتساوي لنا سي بي دي في خليناها كما هي، ولكن بالنسبه لاش شنو كتساوي لنا ناقص في عوضناها بناقص في دي بي اكسيتيرا. بالنسبه للاندا غادي نعوضوها لاندا في راه هي هادي سي في فوا في على ان ار تي ها هي، ف دي بي لا ميم شوز بالنسبه ل النو حتى هي كتساوي لنا سي بي في بي على ناقص ان ار عوضناها في تي في. دونك هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. الوغ بالنسبه للونيتي ديال هادو راه باينين. بالنسبه ل الونيتي ديالها هي الباسكال. الا جينا الاج اونيتي ديالها هي المتر كوب. الا جينا لاندا وهي المتر ديالها حتى هي متر كوب وي. وإلا جينا النو والوحدة ديالها هي الباسكال. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، نتلاقاو في كور جديد ان شاء الله بالنسبة للترموديناميك.